السلام عليكم ورحمة الله، خوتي خواتاتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. قبل ما نبداو هاد la vidéo، ما تنساوش الصلاة والسلام على رسول الله. هاد la vidéo يا خوتي tellement عجبتني بزاف، حبيت نبارطاجيها معاكم. تاع هاد المواطن اللي راهو امامكم، اللي خرج البارح الاربعاء 24 ديسمبر 2025، يوجه فيه رسالة للجزائريين والأنصار اللي راحوا يشجعوا المنتخب الجزائري وحاملين رايات وتريكوات وعلامات في كأس أمم إفريقيا 2025. وخونا هذا في كلامه يقصد كتارتها هذوك العباد اللي تروح تمثل الجزائر في دورة من دورات، يعني كأس العالم، كأس إفريقيا. المهم خونا هذا هضر على Coupe d'Afrique وعلى الناس اللي رايحة تشجع الجزائر ورافدة الراية الوطنية. والله يا خوتي هضر كلام في منتهى الروعة. هاي خليكم تسمعوا. الجزائريين اللي راحوا يشوفوا la Coupe d'Afrique، شوف، لا راك لابس تريكو ولا شال ولا كاسكيطه ولا فيستا ولا bonnet فيها علام الجزائر، انت مش راك تمثل نفسك. ماشي كي يصرا كاش مشكل بعيد الشر تقولوا لنا هذاك ما يمثلش الجزائر ولا الجزائريين. لا لا، راهو رافد علام الجزائر، بالمعنى راهو يمثل بلاد مات على جال حريتها 1.5 مليون شهيد. انت يستاسيوني لك السيد عند باب داركم تديرونجا منه، بالمعنى راك رحت لبلاد الناس، راك رحت لبلاد راهو منظم دوره كرويه. واجب عليك وبالسيف عليك تحترم قانون وعادات وتقاليد البلد المنظم، تحب ولا تكره. وهذيك تاع انا قافز ولا انا قبيح ولا انا فرخ السامعين ولا انا خامج ولا انا مربي fort ولا انا ماشي مربي fort، هذاك التباهي تاعك خليه عند داركم. لا انت قبيح كاين ناس قباح عليك، ولا انت مربي كاين ناس مربيه عليك، ولا انت قاري كاين ناس قارية عليك. سيو كيفاش ما تكونوش سبه في فتنة بين زوج بلدان تصوم تشهد وتصل. بيننا وبين البلد الشقيق كاين واد، عندهم الاذان عندنا الاذان، هما يصوموا حنا نصوم، هما يصليوا وحنا نصلي. ماشي انت ال joueur يخلص طحطاحه دراهم وبايت في اوتيل 5 étoiles بال massage، الناس تتبع له كاع في الريجيم تاعو، ومن بعد انت تروح تدابز على جالو ولا على جال résultat ما عطاهالكش. هذا اللي رحت تسيبورتيه مع مسلم كيما انت تضرب وتخلي فيه ماره، ولا هو يضربك يخلي فيك ماره، راح تتحاسب عليها تحب ولا تكره. خاطش انت ما ديبلاسيتش باش تنصر الراية المحمديه، انت ما ديبلاسيتش باش تنصر كلمة لا اله الا الله محمد رسول الله، انت راك ديبلاسيت باش تشوف جلد منفوخ، تحب ولا تكره. وانا normalement ما نهضرش على الامر هذا، خاطش حنا عندنا قضية اولى بها. حنا اليوم رانا نشوفوا في مجازر جماعية وامتنا راهي مشتتة لاغراض دنيويه، والقضية هذه قضية عقائدية لا تنتصر الا بطوفان الامة المحمدية. احنا اليوم انا سامحين في قضية اولى بها، موت ابرياء المسلمين بابشع طرق القتل والتعذيب والاغتصاب من طرف حتى الكلاب بالهوايش هم يغتصبوا في نساء المسلمين، وحنا رانا نصروا في جلد منفوخ، حبوا ولا نكرهوا. على هذيك اليوم انا عايشين في فتنة كبيرة بين الشعوب العربية المسلمه، والدليل الكبير البالون اللي راهو فتنه. الله يجنبنا ان شاء الله الفتنة هذه. شفنا واحد les images في قطر، الله يبارك، البلد الشقيق المغرب، les supporters تاعو مع ولاد بلادنا الجزائريين الجزائريات، تصاور les vidéos، الله يبارك، شادين علامات كيف كيف. الله يوحد شمل الامة هذه. message للجزائريين، الله يرضى عليكم ان شاء الله، ماشي تروح ترمي زبل في بلاد الناس ومن بعد تقول بلادنا مقصوده ولا شعب بلادي مقصود. خويا ربي سبحانه كرمك بعقل يا خويا، قيم الكرش اللي جابتك وقيم روحك ودير عقلك في راسك وخمم برزان. شفت ناس بروفوكاتك اكري يعاودوا لي خويا، ماكش capable عليها ما تروحش. راك حدير تبهديل غير ما كان لا تحط رجلك ما كان لهم بعد نطيحوا خشن، لا لا قصدونا، لا لا قالوا لنا، لا لا دارونا. خويا راك مقصود ما تروحش كاع. انا كنهضر معاك، ماشي نروحوا نديروا العيب في ديور الناس ومن بعد نقولوا الناس هاي حاربتنا والناس دارت لنا. عباد الله، راني نهضر معاكم كمواطن مسلم جزائري مثقف وواعي. الله يرضى عليكم وعلينا ان شاء الله. هذا بالون ما تخلوهش يكون سبه في الفتنه، والفتنة ماشي normal يا عباد الله، والله ما راهي normal. قبل كلش وفوق كلش وتحت كلش، هادو مسلمين وحنا مسلمين يا عباد ربي. والله العظيم يا خوتي غير هذه الحاجة راني خايفة تصرا، وان شاء الله ما نطيحوش فيها. كيما هما عندهم المليح كيما احنا عندنا المليح، كيما هما عندهم العيان احنا عندنا العيان. انت يماك عيانه باباك مليح، عندك اختك عيانه عندك اختك ما شاء الله عليها، عندك خوك خارج طريق، عندك خوك ملتزم وخاتم الستين. partout كاين المليح والعيان. ندور ندور نعاود لك نقطة واحده، السيد يستاسيوني بالطوموبيل عند باب داركم انت تديرونجا. مالك احترم بيبان ديور الناس. كيما سمعتوا خوتي، الرسالة تاع خونا راهي كانت واضحة ومقصودة الفئة قليلة على كل حال من الجماهير الجزائرية. بكل صراحة احنا الشعب تاعنا كي يروح ولا غير يعني مربي وواعي ومتحضر وكلش وشنو. كاين بعض الفئة، فئة قليلة راكو على بالكم، وكاين بالك بزاف من الناس يشاطروني الراي. من داك نشوفوا في كاش دوره هكذا، نشوفوا جماهير والله غير نحشموا في بلاصتهم بكل صراحه. شغل توي تقول في قلبك هذا ما يمثلنيش كاع وهذه ما تمثلنيش. ولهذا خونا هذا الرسالة تاعو كانت واضحة وانا عجبني كلامه. هذه هي: احترم تحترم. والرسالة هذه يا خوتي ماهيش موجهة غير كاس افريقيا، رانا مقبلين على كاس العالم، يعني راكم على بالكم ماريكان وكامل الدنيا كامل تما. كيما قال خونا، هذيك الجياحه ديالك والوعاره ولا خليها في داركم، وعنده الحق. ماشي انت تروح لطرف الدنيا باش تبهدل بينا، ماشي اقلية تطيح قيمة اغلبية محترمه. ولا راني غلط خوتي؟ قولوا لي راك غلط. المهم خوتنا، واش رايكم في الكلام اللي قالوا خونا هذا؟ خلونا اراكم في التعليقات وشنو باحترام. بارك الله فيكم، اتهلاو في روحتكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.